سحب اللقب من فيان سليماني ملكة جمال العراق. من اخطاء انه اني وثقت بشخص وحطيت المسؤولية ودخلت بهالمجال، وثقت بناس، بس كانت غلطه تندمت هسه عليها. من اخطاء فيان سليماني فسخت الخطوبة. يدرون بيها متزوجة، يدرون بيها مسوي تجميل، بس قالوا ماكو داعي الناس تعرف، مجرد لقب طانيه طشوا بيه على ال social media، شهره صارت سلبية تجاهي. من اخطائك في برنامج اخطائي قلتي هذا الكلام؟ ورطتهم بهذا الشيء، وأنا عندي دلائل وعندي رسائل واقدر هسه اشوفها على القناة. سحبتوا اللقب من شيماء قاسم كما تدين تدان، سحبتوا اللقب من؟ الممول كان عنده شركة مال استثمار، هم بدون ذكر اسامي. وعندي هم هوية تثبت هذا الشيء، انه انا كنت اشتغل عنده، اقدر اكون ملكه بغير سوالف، مو بغير امور تمثل العراق، مو بهيك امور.